السلام عليكم، كي دايرين كبيدات؟ لاباس عليكم؟ فاطمه زهره شعلت لك العافيه. زريت طفي كي دايرين كبيدات؟ لاباس عليكم؟ هانين وهنين كده الامور ديالكم؟ كلكم بخير؟ نتمنى يا ربي انكم تكونوا كلكم 5 وكلكم بخير نتوما كتفرجوا في هاد لا فيديو. المهم البنات الحبيبات ديالي، هنايا اختكم راه جالسه كتصاوب في التريد، حيت بغيت نصاوب رفيسه. قلنا اليوم 3 الاربعاء غادي نلعب المنتخب ديالنا، قلت غادي ندير رفيسه حيت المغرب كله اتفق انه يدير رفيسه باش ناكل الفراج نتغداو به قبل ما يتعشى بينا، ولكن للاسف خسرنا. ماشي مشكل. المهم البنات قلت لكم هنا راه كندير التريد، عندي هاد الفرن راه كيشعل لي العافيه. شوفوا جا لي في الفران مشكله، كل مره نمسح وكيطلع لي الدخان، ما عرفتش كيفاش شنو ندير ليه، شنو الحل. المهم البنات قلت لكم هنا كندير التريد، انا ما كنديرش المسمن ولا الملوي كيف كيديروا بزاف الناس، كنديروا هاد التريد كديروا ماما، حتى حنا كنديروه كيجي هكا رقيق ورقيق، فهمتي؟ ما كيجيش غليظ ومعجن في الرفيسه، ما كيتقلش عليك، فهمتي؟ اريج راه كطحل ليا في الشوربه ديال الخضره، وليت هكا مره كندخلها معايا الكوزينه. صراحه ما كتعاوننيش، يعني دايره ماشي ما كتعاوننيش، انا ما كندخلتهاش بزاف في الكوزينه، وجات شويه ما عندهاش مع الشقاوه، داكشي كنقول لها دابا وليت كندخلها باش حتى هي تولف شويه يدها تطلق مع ميعنات. دابا ولات كنلقى كويسات كنعطيهم لها تغسلهم، ميعنات كتغسلهم. تموتوا بالضحك داك النهار راه كان عندي الماعن وقلت لها سيري غسليهم، عرفتي؟ ومني كملت قالت لي صافي ماما كملت، مشيت لقيتها كملتهم. المهم غسلتهم بالماء بالتيد موسخ. غسلتهم بالتيد يعني توسخ لها الماء، بقات كتغسل فيهم، مشيت لقيتهم كلهم موسخين ومطراسين وداكشي. عاد حيد لها التيد عاودتهم كاملين، لقيت دايره واحد الفيديو كيقتل بالضحك الدريات، سال شي نهار نحطو لكم، قتلتني بالضحك، عرفتي؟ مسميه راسها واحد السميه في شكل. ولا مقا يا اختي، لا مقا انا وبنتي كنلقاو شي وحده رطبه راه كنبشوها كنلقاوها مقرمله الى الفم ديريكس. المهم البنات كي قلت لكم شحال فيا ديال الهضره يا اختي، كون داويه في حاجه كنولي في حاجه اخرى. المهم البنات قلت لكم راه كندير تريد، قلت غندير رفيسه، غنديرها بالبط. كنت مشيت للعروبيه وكنت باغا نديرها تما، صافي ما بقاش ليا الوقت وقلت صافي غنديرها هنايا. طيبتها هنا في كازا وخبزت هكا الخبز ديالها. التريد خبزته في الليل، والرفيسه غنديرها حتى الغد لي، حقاش البنات مابقاش ليا الوقت، راكم عارفين مع البيبي وداكشي كيجيني صعيب الحال. انا مولفه كنطيب الصراحه في نفس النهار، ما عنديش مشكل، كنطيبها ومن طون كطيب الرفيسه حداها، ولكن دابا ما يمكنش ليا ندير جوج حاجات في نفس النهار. البيبي كيبقى يغوت ويعني كيجيني صعيب الحال. قلت اللهم نطيب التريد هكا في الليل، وعاده في الصباح يبقى لي غير نصيب هكا البطات، وحتى هما غادي نصبهم، غادي نشرملهم هكا في الليل. المهم البنات خسرنا قدام فرنسا، قدام الدويوك للاسف الشديد. هما صراحه واعرين كيلعبوا زوين، ولكن تا وليداتنا لعبوا زوين وتبارك الله، فرجونا، وصلونا المربع الذهبي، شكرا لهم بزاف بزاف بزاف. اول مره البنات، اول مره نعقل على شي كاس عالم، انا ما عمري ما تفرجت، ما كنعرف امتى دخلوا، ما كنعرف امتى خرجوا. والله ما كنعرفوا امتى لعبوا امتى يخرجوا، حق الله العظيم. اول عام تفرجت وتبعت كاس العالم هذا العام هذا، والحمد لله وصلوا لواحد النيفو زوين، وصلوا المربع الذهبي. عمر شي واحد ما وصل للمربع الذهبي، لا على المستوى الافريقي ولا العربي ولا حتى الاسيوي، ولا يعني بزاف الناس ما واصلينش ليه. تقريبا هو راه حكر على الدول الاوروبيه، كيوصلوا ديما البرازيل وداكشي، ديما هما اللي كيلعبوا مع بعضياتهم. هذا العام تزاحمنا مع باباهم. ايوا وصلنا اختي المربع الذهبي، ماشي مشكل، بقات لنا ماتش واحد على النهائي، ماشي شي حاجه. المهم وصلنا لواحد النيفو زوين اللي شرفنا وشرف المغاربه كلهم، وخرجنا للزنقه وفرحنا وضحكنا. كنا محتاجين هاد السعاده، وحق الله كنا محتاجين شي حاجه تدخل لنا الفرحه في حياتنا، والله العظيم. والحمد لله عطاونا هذه الفرصه، وشكرا لهم بزاف بزاف بزاف. الله يحفظهم والله يخليهم وليداتهم ووالديهم. والله العظيم هذا العام استمتعت انا، بعدا عجبني بزاف هذا العام الكره، والله العظيم. المهم البنات قلت لكم هنايا صافي، هنايا وجدت هاد التريد هذا، مشيت كنوريكم واحد الوصفه هنايا ديال الكحبه زوينه البنات، حيت خاصها تبات، داكشي علاش انايا هنايا درتها دابا. كنشد داك البنات واحد اللفته كنحكها مزيان، كنحكها فريك حكاك رقيقه، هذه راه مهرسه ليا.
قبلوا على اختكم، راه قلت لكم راه كنشقى معاكم بالمعينات اللي عندي في الدار، ما كنبقاش نجبد لكم حاجه جديده واللعيبات وداك الشيء. المهم حكيتها بحال هكا مزيان وزدت على السكر كلاصي. السكر كلاصي البنات الدور ديالو انه كيخرج كاع الماء اللي في ديك الفيته، كيخرج الماء كله منها. يعني انا كنديرها بالطريقه، وطريقه اخرى كتقبي اللفته وكديري فيها السكر كلاصي. انا غنوريها لكم ديجا كديرها في الثلاجه. المهم هذه غادي هكا نغطيها وغنخليها تبات حتى الغد ليه. انا غنوريكم واش غندير الغد ليه، عاد غنوريكم كيفاش كنكمل هذا السيرو هذا. المهم هنا غادي نغطيه وغنخليه يبات حتى الغد ليه، ماشي دابا صافي غطيتهم. واحد كنديرها الصباح شي راه ولا تما واحد السيرو راه كيبان تما هو هذاك. المهم كملت عاوتاني درت هاد البطات هادو درتهم باش يتشرملوا، باش يبات فيهم الشرموله ديالهم، باش يصبحوا لي متبلين وشابعين اقامه. وتجي الرفيسه ديالي زوينه وبنينه. اختي انا راه طيابي بنين والله الا عرفتي الطياب ديالي تبارك الله ما شاء الله عليا، الله يحفظني. المهم البنات هنا درت العطريه كلها، نسيت الخرقوم ما درتوش، درت البزار وتحميره ما درتش، درت البزار وسكينجبير والقرفه شويه والمليحه والبطاله. هو البطل هو المساخن دعواري كثر اختي المساخن كثر المساخن. راه البرد خويتي ضروري خاصنا مسيخنه تيسخن لنا العظيمات. ايوا صافي درت الربيع هكا لداخل باش تجي مشربه. درت كويس ديال الماء، ما درتش الزيت باش حيت الزيت كيحبس الاقامه ما كيخليهاش تدخل، وخليتها. هنا البنات الصباح درتها الطيب. صافي طيبت درت العدس وداك الشيء وانا سكيت. انتما غتشوفوا السقيه جات زوينه بزاف والحمد لله. البنات اليوم راه صبت الشتا ما زقاتش من الصباح بحال عرفتنا المغرب كله متفق يدير الرفيسه. سخنا عظيماتنا. مشكل الله يعطيها لينا على قد نفع يا ربي. هاد الشتيوه هادي صبت الشتا دابا اليوم النهار كله من الصباح وياك تصب الشتا. تخيلوا كاع العيوب ديال البنيه التحتيه اللي عندنا بانوا. عرفتي الفيضانات فين ما دزتي راجلي كنعيط ليه تنقول ليه فينك راني سقيت، كيقول لي رانا جاي في طريق راه الفيضان. تخيلوا مع الوحده خرج من الخدمه ما وصل للدار حتى الربعه، والله العظيم حتى الربعه هذا وصل. قال لي فين ما دزت كنلقى الفيضان لوطورات غارقه. اي والله يعطي لنا على قد نفعو صافي والله. سميتو الفيضانات كيكونوا البنيه التحتيه عندنا ضعيفه بزاف في المغرب، وهذا الشيء كان وقع وقيلا العام اللي فات ثاني في واحد الشتا. وكنت صايقه ودخلت جاب الله كانت عندي كات وكانت واحد الضايه كبيره بحال شكل الواد كبيره فيها تقريبا شي متر ديال العلو، وكيبانوا لي كاتكاتات كيدوزوا. بقينا كنعبروا بديك بقينا كنعبروا ديك الطريق اللي كيزعم كيدوز واللي ما كيزعمش ما كيدوش. بقينا واقفين هكا تبان لنا واحد الكاميو داز ويبان لنا يعني كاين نيفو ممكن ندوزو. بدا دازت الكاتكات الاولى الثانيه الثالثه، دزت انا صافي زعمت وركت عليها ودزت. وتخيلوا الماء حدا سميتو حدا الجاج ديالي، اقسم بالله الا لقيت شي سميتو حاطه لكم الماء واصل ليا للجاج والله العظيم. ايوا صافي عاد فت الحمد لله، قلت الحمد لله فت. وحتى الطوموبيل وقفت وسط ديك الضايه ما بقاتش باغا تكمل صافي غير فت سميتو. وقفت الطوموبيل على جنب عرفتي بدا الدخان خارج، قلت ناري صافي مشات ليا الطوموبيل. ايوا الحمد لله على البنيه التحتيه ديالنا وصافي. ولكن ما خسراتش صحيحه مسكينه. صافي البنات هنايا كملنا الغديوه ديالنا. جا راجلي تغدينا، جمعت ديك الرفيسه اللي بقات جمعتها على حساب الكليبات مشيشات حيواناتي الجميلين. وصافي كملت هنا المعينات ديالي. جادو كيحفظ كيف العاده غادي جاي عليا ما كيمشيش في حالاته. صافي البنات غادي نغسل هنا المعينات وغنكمل معاكم. ايوا البنات هادشي اللي كاينو. للاسف خسرنا امام المنتخب الفرنسي، بقى فينا الحال، ولكن ما فرحنا بالنهايه الجميله ماشي مشكل. يعني تفرجنا شحال من ماتش، تفرجنا في 5 الماتشات وباقي عندنا ماتش غنلعبوه حتى هو ان شاء الله ديال مع كرواتيا قال لك ديال المنتخب الاخر. الحمد لله البنات عمركم ما تفقدوا الامل. ديما قال لينا الركراكي ديروا النيه ويكون عندكم حلم، حلموا باش تحققوا الاحلام ديالكم. بصح ديما قول انا خاص غنوصل لهاد الحاجه باش توصل لها، وهادشي اللي كاين. المهم البنات انا غنكمل معكم هنايا وغادي ندير معكم السيرو وجربوها البنات. داك السيرو اللي قلت لكم راه واعر. تبارك الله ما شاء الله البنات. شوفوا تبارك الله. عرفتي الشتا كتصب عليه وصدار.
بارك الله. الشتا ما زقاتش الحمد لله يا ربي. الله يعطينا على قد نفع. بارك الله ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله. عرفتي الشتا ما زقاتش من الصباح هي كتصب من الصباح كاع، يعني من صيفطت وليداتي مع 8 الصباح وهي صبت تخبط. تبارك الله ما شاء الله. الله يعطينا على قد نفع يا ربي. غنوريكم البنات كيفاش خرج السيرو اللي درنا البارح. هاد السيرو البنات راه واعر والله. عرفتي هذا راه انا كنت ولدي ديتو 2 مرات عند الطبيب. كيفاش ندور لكم الكاميرا باش تشوفوا. انا غنوريكم الطريقه اللي كنصاوبوا بها. هذا هو الاخر لي مع ولدي، مابقاش كيكحب ليا قليله الكحبه بزاف. انا راه ولدي راه 3 شهور هو كيعاني من الكحبه البنات. 3 شهور والله، 3 شهور هو تيكحب. ديتو عند الطبيب 3 المرات والو ما خرجت ليه. مره الانتيبيوتيك، المره الثانيه المره الاولى عطاتو التريتمون، المره الثانيه عطاتو لي زونتيبيوتيك وداك الشيء وكورتيكويد وهذا وما دار ليه حتى شي حاجه. والمره الثالثه فاش مشيتو عطاتو الدواء ديال الحساسيه. نوريه لكم هانتوما البنات. عطاتو هذا، قالت لي غادي تبعوا 3 موا، ما خصنيش نبين على حساب الكوبيرايت. قلت لكم قالت لي 3 موا ديال الحساسيه صافي. وتبعت ليه هاد الوصفه هذه. داكشي بغيت نجرب لكم البنات فنه ونقصت ليه الكحبه بواحد الطريقه عجيبه. انا غنوريكم شنو كندير فيها وجربوها وردوا عليا. ها هو البنات شوفوا كيفاش كيولي معكم. هانتوما البنات شوف شتي طلق الماء ديالو هاكا. لما كتخليوه كيبقى اكثر كيطلق اكثر. تبارك الله ما شاء الله. الشيوه كتصاب هاكا باش نعصر مزيان. كندير هاد الرقيقه حيت وليداتي راك عارفين الدراري الصغار ما كيبغيوش هادشي، ضروري تعصر ليهم مزيان. سيرو طبيعي وواعر البنات. وهاد اللفت هذا ملي سمعت بهاد الوصفه ومشيت بحثت عليها لقيت ان اللفت مطهر زوين بزاف. عرفتي بزاف الحاجات والله حاجه زوينه والله. جربوها البنات وردوا عليا والله حتى زوين. انا بنات اولادي راه هذا هو ولدي، هذا هو الاخر لي راه بقى كاع كيكحب. نشفها مزيان بحال هكا. شوف هاي دابا ولات ناشفه. شوف عرفت شي حاجه نحيدها ونكمل. صافي البنات ها واش شحال كيخرج. راه كميه كبيره تبارك الله. شوف عرفتي راه تخرج لك. هذا البنات غنزيد عليه عصيره ديال الحامض. عصيره الحامض راه كلنا عارفين الفوائد ديالو مع البرد وهذا. ماشي نص كامل، شتو عامر راه درت عصيره منه. وغندير عسيله. ما غاديش ندير الدغموس البنات حقاش ولادي انا كيجيهم صعيب الدغموس كيقدوش عليه. هو الصراحه الدغموس راه افضل احسن، ولكن ما غاديش نديرو صعيب عليهم كيجيهم حار. الدغموس كناخذوه حنا الكبار، الوليدات الصغار لا. هذا تيقول لك حتى الوليدات الصغار اللي عندهم قل من ابتداء من شهرين تعطيهم لهم، ولكن انا ما زعمتش صراحه حيتاش صعيب على ولدي. ما كنخاف من هاد الوليدات الصغار باقي الهضم ديالهم ما مكتملش النمو وداك الشيء. الجهاز الهضمي خاصك ما تزعمش معاهم في هاد الوصفات. واخا كلشي طبيعي، ولكن حنا راه الموت يقول لك ما تعطيش لهم ملي كيكون شهرين وداك الشيء. وخصوصا اللي كيرضعوا طبيعي كلشي كيكون كلشي كيكون في صدر الام. صافي البنات شعلوا الوين كيولي. سيرو هاد العسيله خصها تذوب مزيان. غنحركها حتى واعره البنات. هذا البنات جربوه. حنا نشريو في الدوايات ونحطو. والله انا عرفتي قلت لكم جوج لي تريتمون اللي خدوا ولادي في هاد الشهرين هادي. جاد بعدا خد 3 لي تريتمون، واريج وفارس خد 2 الاولى والثانيه. ما بغيتش ندير الطبيب دابا والله الا راه مريض. شوف البنات هاداك كتحركي وكيدوب. دا البنات سيرو خطير.
جربوه البنات خواتاتي. المهم نتوما اش خاسرين جربوه، راه زوين. انا جربته لولادي وزوين وحلو. راه شفتو مع فيه السكر كيغطي على داك دابا داك السكر عنده جوج الفوائد. كيخرج ليا الماء اللي كاين في اللفت. الفائده الثانيه انه كيجي حلو بالنسبه للوليدات الصغار، كيغطي على الحامض وداكشي. صافي البنات كيجي بهاد الطريقه هذه. صافي الغزالات ديالي هادشي اللي كاين كيف قلت لكم. هذا تقدروا تحتفظوا به في قرعه ديال الزاج ولا بحال هكا. انا غنديرو في كاس، غنديرو في كويس وغنغطيه. غنديرو في كويس شتي صافي. ها تسالي لي شي قرعه ديال السيرو ونديرو فيه. هذا نيت واقيلا قرب يسالي نديرو فيه. صافي البنات طريقه تشرب معلقه ولا يشربوا وليداتكم ولا نتوما. معلقه في الصباح ومعلقه في بالنسبه للاطفال، وبالنسبه للكبار 3. هنا الوليدات الصغار حيت ما تقدروش عليه بزاف. طبيعي ما فيه حتى شي حاجه مضره وعلى حسابي. يلا البنات جربوه وباش ما كان ردوا عليا ودعيو معايا البنات. يلا البنات تهلاو ليا في راسكم ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. ما ربحوش ماشي مشكل. هانيه. يلا باي باي عليكم، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. لاف يو.